الله الرحمن الرحيم. طلبة وطالبات الثانوية العامة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استكمالا لما بدأناه، نكمل اليوم بإذن الله طريقة كتابة البراجراف، وهنا اليوم بعنوان Aids for Paragraphs، أشياء مساعدة تساعدك على كتابة البراجراف. هذه الجمل قد انتقيتها من مجموعة كتب ومن مجموعة باراجرافات ومراجع أجنبية ليست عربية، لكي تتعلم كيف تكتب موضوعا باراجراف. فلنبدأ. الجملة الأولى: Every individual can make a difference. كل فرد يمكنه أن يحدث اختلافا. If we continue to leave decision making to the so-called decision makers، لو استمرينا في ترك اتخاذ القرار لما يسمى بصانعي القرار، things will never change، فلن يتغير شيء والأشياء لن تتغير. We need to do something، فنحن بحاجة لأن نفعل شيئا soon، حالا، or else many creatures won't survive، وإلا فكثير من المخلوقات لن تعيش أو لن تبقى. وممكن نشيل لنا creatures ونحط أي أشياء أخرى، مثلا مشاكل will be worse etc. بعد ذلك first of all، أولا we need to make sure that، فإننا بحاجة لأن نتأكد أن there are stricter laws، هناك قوانين أكثر صرامة that protect endangered species، والتي تحمي الفصائل المعرضة للخطر. Secondly، ثانيا it would be a good idea، قد تكون فكرة جيدة to educate people about the dangers of extinction، لتعليم الناس بخصوص مخاطر الانقراض أو مخاطر أي مشكلة أخرى. As a result، كنتيجة لذلك more people، ناس أكثر might do voluntary work، قد يتعاونوا أو يقوموا بعمل تطوعي protecting، لحماية. ممكن أن نستخدم هذه الجملة إذا جالنا مثلا موضوع باراجراف برضو عن COVID-19 اللي هو موضوع الكورونا، نستخدم جمل مثل هذه. individuals، الأفراد may also think twice before using، قد يفكرون مرتين أو يفكرون مليا قبل استخدام. مثلا نتكلم عن تبذير الطاقة، قلة المياه والكلام ده، ممكن نستخدم جمل زي دي. بعد كده all in all، في الإجمالي there are many solutions to this problem، توجد حلول عديدة لهذه المشكلة. the sooner we take action، لما أسرعنا في اتخاذ الشيء أو في فعل شيء، the better the future will be for us، كلما كان المستقبل أفضل بالنسبة لنا. بعد ذلك I believe أو I think that، أعتقد أن، أو in my opinion في رأيي، أو in my view في رأيي. It seems to me that، يبدو لي أن. As far as I am concerned، بالنسبة لي أو بخصوصي. I am totally against، أنا كلية ضد، وأقول بقى فكري أو وجهة نظر. ممكن نستخدم أيضا جمل مثل laws must be passed to make people recycle، هذه القوانين يجب أن تستخدم أو أن تسن لتجعل الناس مثلا يقومون ب recycle، إعادة التدوير أو إعادة استخدام الأشياء المصنعة من قبل. يبقى laws must be passed to make people recycle. جملة أخرى something must be done to encourage، شيء ما يجب أن يفعل لتشجيع. ونشوف الموضوع اللي أنا بتكلم فيه. one way to stop global warming is to use، أحد الطرق لإيقاف الاحتباس الحراري هو الاستخدام، مثلا استخدام renewable energy، الطاقة المتجددة. there are several arguments، هناك مجادلات عديدة in favor of being a doctor، في أن تفضل أو في صالح أن تكون طبيبا. نشوف هنا لو جالنا موضوع عن الطبيب، وبالذات برضو في كوفيد 19 والأحداث دي، ممكن تيجي حاجة خاصة بالأطباء ودورهم البارز في معالجة كوفيد 19 and their sacrifices، وتضحيتهم. ممكن نستخدم جمل زي دي يعني there are several arguments، يبقى هناك جدالات عديدة بتؤيد أو في صالح being a doctor، إن الإنسان يكون طبيب. First of all، أولا it's a rewarding job، إنها وظيفة مجزية.
Furthermore علاوة على ذلك doctors are rarely out of work. أطباء نادرا أما يكون ما بيشتغلوش، مش بيلاقوا وظيفة يشتغلوا فيها دائما. However على الرغم من ذلك there are also many disadvantages. اتكلمنا عن مزايا، بنتكلم دلوقتي عن العيوب. هل يوجد أيضا مساوئ عديدة to working as a doctor للعمل كطبيب. Firstly أولا it's a tiring job. دي وظيفة منهكة ومتعبة. In addition بالإضافة إلى ذلك it can be depressing. ممكن تسبب اكتئاب. As they often see people suffer لأنهم يروا الناس يعانون. And they also may see them die. ممكن يشوفون بيموتوا. Some people see it as a difficult and stressful job. البعض يراها كوظيفة صعبة ومرهقة تسبب توتر. While others بينما الآخرين think it's a rewarding and interesting career. بينما الآخرين بيروها مستقبل وظيفي مجزي وشيق. Whatever your views مهما كانت آرائك مساند أو مؤيد أي من الفكرتين there is no doubt that مما لا شك فيه أن working as a doctor is طبعا دكتور لوحده وإز لوحده. العمل كطبيب بيكون a demanding job وظيفة منهكة ومتعبة with many advantages and disadvantages لها العديد من المزايا والمساوئ. To conclude ختاما نسوي to sum up اللي شفناه. ختاما I believe that أعتقد أن although being a doctor can be difficult at times كون الإنسان طبيب بيكون صعب أحيانا it's worth it إنها جديرة بذلك أو جديرة بأن يعمل بها الإنسان. It's rewarding من المجزي to help people recover from sickness or injury. من المجزي أن تساعد الناس بأن يتعافوا من المرض أو الإصابة. ندخل على نوع تاني برضه من الوظائف being a stuntman. stuntman اللي هو بيسموه اللي هو الدوبلير في الأفلام. أن الإنسان يعمل دوبلير isn't an easy job. ليست وظيفة سهلة. ممكن أشيل الستانتمان ونحط أي شغلانة تانية. Another drawback is that المساوئ أخرى أو عيب آخر هو أن وكمل من عندي. فكرة تانية on the other hand there are certain merits to the job. من ناحية أخرى هناك مزايا محددة لهذه الوظيفة. Firstly أولا they earn a lot of money. بيربحوا كثير من المال. What's more علاوة على ذلك people admire them. الناس تعجب بهم. The most important thing الشيء الأكثر أهمية though على الرغم من ذلك is the fact that هي حقيقة أن they make people happy. بيجعلون الناس سعداء. نشوف برضو جمل تانية. to begin with بداية you are your own boss. أنت رئيس عملك. and can make your own rules. ممكنك تضع قوانينك. لو كلمنا على الفريلانس worker اللي هو العامل اللي شغال مع نفسه مش حد بيرقصه. secondly ثانيا it's rewarding فإنها مجزية as you can do something which you really enjoy. بتفعل شيء أنت تستمتع به حقا. moreover علاوة على ذلك you can decide what hours to work and when to take a holiday. بتقدر تقرر الساعات اللي انت بتشتغل فيها وامتى تأخذ اجازة. First of all أولا you experience a different culture. تمر بخبرة بثقافة مختلفة أو تواجه ثقافة مختلفة. and broaden your mind بتوسع عقلك. in addition علاوة على ذلك working abroad هنا لو بتكلم موضوع باراجراف للعمل من الخارج أو السفر زي اللي هم السياح والناس دولت ومضيفين الطيران بنستخدم الجمل دي أو السفر للخارج. working abroad العمل بالخارج gives you the chance to learn a new language. يعطيك الفرصة لتعلم لغة جديدة which will improve your career prospects والتي سوف تحسن من خصائص وظيفتك. prospects your career prospects. finally أخيرا you see interesting places بتجد أماكن شيقة and meet different people وتقابل ناس مختلفين. work is a blessing not a curse. فالعمل نعمة وليس نقمة. هنا business must participate in setting up projects. businessmen رجال الأعمال يجب أن يشاركوا في إنشاء مشروعات.
Production goes side by side with consumption. الإنتاج يسير جنبا إلى جنب مع الاستهلاك. Smoking is a bad habit and we must give it up. التدخين عادة سيئة ويجب أن نقلع عنها. One of the greatest civilizations in the history of the world. واحدة من أعظم الحضارات في تاريخ العالم. ده لو بتكلم عن مصر. It's out of discussion that مما خارج موضوع النقاش that money doesn't always bring happiness بأن المال دائما لا يجلب السعادة. We should do نشيل الام we should do our best to find suitable answers to. ينبغي أن نبذل قصارى جهدنا لأن نجد حلولا مناسبة لي. آخر جملة في الصفحة دي قال in fact في الحقيقة it's impossible to lead a happy life without. من المستحيل أن نحيا حياة سعيدة مثلا without electricity without helping others whatever. بعد ذلك the press plays an important role in forming public opinion. الصحافة تلعب دورا هام في تشكيل الرأي العام. We seek peace for the welfare and happiness of man. بنسعى من أجل السلام من أجل رفاهية وسعادة الإنسان. We must exploit all our natural resources. يجب أن نستغل كل مصادرنا أو مواردنا الطبيعية. Illiteracy and employment. الأمية والبطالة result in the spread of crime. تؤدي إلى انتشار الجريمة. To strengthen our ties with other countries. لتقوية روابطنا مع البلدان الأخرى. We look forward to the time when peace prevails. نحن نتطلع إلى الوقت الذي يسود فيه السلام. Can you imagine life in the absence of electricity? هل تستطيع أن تتخيل الحياة في غياب الكهرباء؟ It teaches us تعلمنا discipline and cooperation النظام والتعاون. It brings about a revolution of information resources. bring about معنى تحدث. It brings about a revolution تحدث ثورة في الموارد أو مصادر المعرفة. We are indebted to him for his discoveries and inventions. نحن مدينين له من أجل اكتشافاته واختراعاته. نتكلم عن العلماء. To stand against war and terrorism and confront aggression. بل نقف ضد الحرب والإرهاب ونواجه الظلم. aggression هي فيها اي زيادة هي اي واحد agression. To enrich their knowledge لنثري معرفتهم. For the sake of our country من أجل بلدنا. There is a radical change in هناك تغيير مفاجئ أو سريع radical in upgrading education في تحديث أو تطوير التعليم. But there is a radical change in upgrading education. هناك تغيير كلي أو سريع في تحديث التعليم. This matter occupies my attention. هذا الأمر يشغل انتباهي. Take into account يأخذ بعين الاعتبار. To reform all stages of education لإصلاح كل مراحل التعليم. Up to date equipment معدات حديثة. To achieve self-sufficiency لتحقيق الاكتفاء الذاتي. Construct flyovers and tunnels بناء كباري علوية وأنفاق. Everywhere all over the country في كل مكان في أنحاء العالم في أنحاء الوطن. over the يعني في r زيادة والover ما بتبقى منفرقة عن the. everywhere all over the country. everywhere and in all ages في كل مكان وفي كل العصور. thanks to science and technology بفضل العلم والتكنولوجيا. practical steps have been taken خطوات عملية قد اتخذت. we have to stand firmly against علينا أن نقف بحزم ضد.
to spare no efforts أن لا ندخر جهدا to devote himself يكرس حياته أو يكرس نفسه to double production لزيادة مضاعفة الإنتاج in the course of the last years على مدار الأعوام الماضية sense of responsibility إحساس بالمسؤولية a solution to the problem حل للمشكلة in an attempt to في محاولة لي owe his life to يدين بحياته لي follow my example يتتبع خطواتي أو يقلدني follow my example أو يحذو حذوي opens up new horizons يفتح آفاقا جديدة usher in a new era يبشر بعهد جديد thanks to the policy of بفضل سياسة make good use of يحسن استغلال life is a constant struggle between good and evil الحياة نضال مستمر بين الخير والشر statistics show that الإحصائيات تبين أن it's the duty of إنه واجب it's our duty إنه واجبنا it's the only way to الطريقة الوحيدة لي which we aspire to or for والتي نتطلع إليها أو نصبو إليها أو نهفو إليها that's why ولهذا السبب there seems to be no way out of يبدو أنه ليس هناك مخلص من هذه المشكلة no way out of أو حل من لها it doesn't matter لا يهم is it reasonable that هل من المعقول أن why do we no longer think of ولم لم نعد نفكر فيه a means to an end وسيلة لغاية in other words بمعنى آخر her pioneering role دورها الرائد exert great effort يبذل جهودا عظيمة man can't do أو go without الإنسان لا يستغني عنه one of our chief resources واحدة من مواردنا الرئيسية does his best to يبذل قصارى جهده لي it isn't easy to uproot ليس من السهل أن نقتله in no time في لمح البصر is considered a living evidence يعتبر مثال حي it can affect the public opinion يمكنها أن تؤثر في الرأي العام we can't live apart from لا نستطيع أن نعيش بمنأى عن مثلا from others we can't live apart from others لا يمكننا أن نعيش بمنأى عن الآخرين it paves the way to تمهد الطريق لي is a waste of time مضيعة للوقت money is the root of all evil المال هو أصل كل شر the Nile is the source of life النيل هو مصدر الحياة in Egypt في مصر take part in يشارك فيه success in life depends on النجاح في الحياة يعتمد على a mixed blessing نعمة ونقمة a double-edged weapon سلاح ذو حدين keep up with يساير cope with current events يساير الأحداث الجارية from cradle to grave من المهد إلى اللحد widen our scope of knowledge يوسع مدارك معارفنا sharpen or widen our minds يوسع عقولنا it hinders progress تعيق التقدم it's a push in the right direction إنها دفعة في الاتجاه الصحيح forget our cares and troubles ننسى همومنا ومشاكلنا eradicate or combat terrorism يقضي على الإرهاب render us many services يقدم لنا خدمات عديدة to have a great effect on له تأثير عظيم على we are grateful to نحن ممتنين لي to overcome our problems لنتغلب على مشاكلنا rationalization of consumption ترشيد الاستهلاك conduct campaigns against نجري حملات ضد the government conducts campaigns against smoking ضد التدخين
based on justice مبني على العدل. increase awareness يزيد الوعي. put an end to يضع نهاية ل. marked by stress مميزة بالشد أو التوتر. man is sociable in by nature الإنسان اجتماعي بطبعه. but in vain ولكن دون جدوى. وأرجو أن نكون من هذا الموضوع قد خرجنا بجدوى وفائدة، وهي أن نتعلم كيفية استخدام هذه المصطلحات واستخدامها في موضوعاتنا في البراجراف والترجمة. وشكرا لحضراتكم، وإلى لقاء متجدد.